غفلنا عن أبسط العلامات. من الصبح لليل احنا نشرب مشروبات غازية. قلما رجل يروح سوبر ماركت، طيني سوسيس، طيني كالباس، طيني خيار شور، طيني كوكا كولا، كوكا كولا وبيبسي كولا والفانتا والسفن اب. مو هذني لو لا؟ شنو معنى البيبسي؟ ها بيبسي 5 حروف، PEPSI. تعرف شنو معناها؟ واحنا نشرشع يوميا. معناها pay every cent save إسرائيل، ادفع كل سنت لإنقاذ إسرائيل. هاي معناها. السنت مثل الريال مالنا، شوف ريال وتومان. انجليز عندهم شنو؟ عندهم ال pound، وعندهم السنت، وعندهم الدولار، مو؟ وعندهم السنت. فهذا السنت pay، هاي ال P مالت البيبسي، pay every cent save إسرائيل. واحنا نشرب بعد كوكا كولا، بس اقلبها، لا محمد لا مكة، اسم نبيك بس بالمقلوب، كوكا كولا. خوش. فانتا شنو هي؟ خل فانتا هاي البرتقال، شايفينه؟ فانتا FANTA. الفانتا foolish Arab، يعني العرب الأغبياء، حاشاكم. Foolish Arab never taste alcohol، يعني العرب الأغبياء اللي ما يشربون الكحول، يشربون يعني ما يفتهمون، لو يفتهمون كان شربوا خمر. بعد ال seven شنو؟ هسه السفن اب كاتبين لك 7، واحنا عبالنا 7 مايات، بس يكتبوها لك بالعربي، بالعربي كتبوها سي سين سدندونه seven، وبصفها في النون مالتها مضيعينها ويا نص البرتقاله، اكو البرتقاله نصيشي او نوميه على قوطيه السفن، النون ضايعه، باقية بس السدندونه دايرة دو نقطة، يعني الله لفظ الجلاله. هسه حط ايدك على النون راح تشوف السفن بيها سدندونه وعاليات طوال، حتى نشربها وندوسها برجلينا ونذبها بالزباله.